اوف، اليوم هستوني قعدت من الصبح، خل اروح للحديقة. ضايجة، شو كذا ملتمة؟ ما ادري والله. خلينا نروح، شو علينا بيهم؟ oh my god، لازم شكو كلها ملتمة. طبعا هاي التجمع، هاي اكو حايط هيجي بحيرة. هذين البيوت كل الفقراء ما عندهم بيت. انا عندي بيت هنا أنا، بس وين بيتي؟ دقيقة، راح اروح اشوف شكو صار. وين التجمع؟ مو بهاي الجهة بيتي. لا لا، ما يصير، ما يصير. هنا أنا يعني مكان النزوة على السريع قلبي. الناس اللي ما عندهم بيوت هنا يقعدون. شكو شكو شكو، كلها تطب بيتي. قراويني والله اكرههم، كلها تطب بيتي. شكو شكو شكو. يلا خليني اشوف شو تبيع انت. اعطيك 15 فحم وردة. وش اسوي بال emerald؟ اوه، تعطي 10 emerald برنسية. شقد حقيرين، تموتون على ال emerald. طلعوا من بعيد، الله لا يوفقكم. بس افتح الباب عاد، شو كلكم حقراء. طبعا خلينا نشوف الحديقة. صدق لازم اروح اسوي اكل هذا شو اسمه، الملك. خلينا نروح للقصر. بس صدق شكو ملتمة؟ خليني اسأل قلمي كذا للفضول. هذا ايش قدك؟ كنا حسين ما يحجون وياي. يا قروي، ايش بيدفعني؟ يا قروي، شكو هاللمة؟ يقولون راح يهجمون على الزومبي. شكرا شكرا، عفوا. لما راح يهجمون على الزومبي يعني معناهم هاجمين علي. ما راح انقتل. والله ما ضربني، يعني معناها هاجمين على القروية المجاورة. شي مو حلو، خبرية مو حلوة. هذا فندق. لا والله حلو مثل، بس هذا فندق فلوس. oh my god، بس ايش طبق؟ يعني لازم هسه انا اروح للملك، بس اريد مكان اعبر منه. oh my god، لازم اعبر. خليني اروح للملك لانه تأخرت. بس اتوقع خلق زراعة، sorry، حتى طب كسر كسر كسر. يا هو خرب. oh my god، موتون، الله لا يعطيهم. هسه ما خرجتوا اصطركم راشدي. وين الفندق؟ وهذا دائما اساس شغله منه، يعني نروح للقصر منه. لازم اروح بسرعة بسرعة، تأخرت على الملك. خل اسوي له اكل. بس اكو زومبي؟ لا ماكو. هسه شلون ينزلون؟ oh my god، ما يصير الا اكسر. سمية ايش قد حقيرة، اجتني وقتلتني وموتتني بوقتها. oh my god، وقعت وقعت وقعت. ومنها اساس الشغل اتوقع. شلون نطلع هسه؟ اطلع انا، اطلع والله اطلع. هذا الفندق مهجور، يعني كسر عادي، شي طبيعي. بس يعني انا دخت هسه، دخت من اجيت ودخت هسه. اوقفوني، لا لا لا، ما اريد اوقع، ما اريد اوقع. اتوقع هو من هنا طلعة، لازم تفوت نلوف هذاك البيت، فأتوقع القصر تقربت له. هذا البيت يعني هو حلو وهاي، بس اكو شي مو زين بيه. دقيقة، oh my god، oh my god، لازم إلا يعني غير يحطون مكان فوت. صح، هي المدينة أصلا بعدها ما نكمل البيوت، ما صايرة نصها، أغلبيتها الفنادق، يعني شوية بيوت بس شفت لكم إياهم مهجورات. وهاي يو والله تأخرت الساعة بيش. هو أنا دوام لازم أصل أصل هناك ب8 ضبط، هسه ب8:10. لازم بسرعة أروح، لازم أركض أركض. بس وين القصر؟ يا الله دخلت بيه. ها لو هناك قرب هذا. يا الله، أتوقع من ذيك الجهة. إي قربت. وين القصر؟ أتوقع المحل. وين القصر يا ربي؟ يا. يجوز شايلينه. صح، خاف شايلينه والله. الو الو، انت منو؟ انا الملك. بس شو تريد؟ شو اسمه، قالوا احنا شلنا القصر. هسه انت شايف البيت الوردي؟ اي انا يمه، هو بعد هذا الطرف. خاش، bye bye. يعني شالوا القصر، احسن والله. والبيت صغير، يعني نقدر نضفه. لازم نروح نطبخ الاكل، بس مكسر شوي، ما ادري. الاكل مطبوخ. خش صناديق، بس احنا نريد شي. اذا ما كان كل شي محضر، بعد انا شو اسوي؟ يعني مستحيل انا اجيب، اذا هيك اجيب ما اشتغل. اي بخر. ماكو شي. خلاص انا بس راح انظف، انظف هذا الطابق، انكت الوساخة وهاي. هسه نظفت. اوف، صار لي مرور ساعتين، تعبت. قصدي ساعتين، نص ساعة جوا اشتغل. خوش، لا شكرا شكرا شكرا. نظفت الطابق الثاني، بقالنا بس الطابق الثالث. اي بقت الله صغير. هي اتوقع الغرفة، اي الغرفة راح انظفها. خوش، كملت، بس انظفها، كملت. هسه اني راح يما يما يما، ليش يعني شنو؟ راح اروح هسه للبيت. اتوقع يوميتي بعد شهر 50 diamond. كلش لا، 50 diamond والله. خليني اخابر، اسجل الرقم. الو الو، شو اسمه، ايش قد شهريتي؟ لا احنا اسبوع، يعني اسبوع نعطيك راتب. ايش قد؟ شو اسمه، 10 diamond. خاش، يلا bye bye. قليل اتوقع 10 diamond، بس عادي مو مشكلة. راح تصير ليل، لازم اروح بسرعة للبيت، لازم اروح للبيت بسرعة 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 بسرعة. Oh my god، موت اموت يا اموت، ابي انكسر والله، بس انكسر. راح تجي الوحوش، خاف ما بيهجمون هسه ال zombies. لازم اروح بسرعة للبيت، اروح بسرعة للبيت، اروح بسرعة للبيت، بسرعة بسرعة. شكو؟ ايش هذا الصوت؟ هجوم الزومبي، لازم اشرد. يوه، ايش راح اسوي؟ ايش راح اسوي؟ جتني فكرة، لازم هسه اطلع اشياء السرية اللي اعطاني اياها جدي السابع مدري الثامن. لازم بس بسرعة اطلعها، بسرعة بسرعة بسرعة. واخر هاي لازم البسهن حتى اقدر اساعد القرويين مسكينين. الشقة، السيف. هيا ولدي لبست التومة الطاني بيضة ال zombies، لازم اتخلص منها. okay، انا اتوقع اكو شخص، بس دقيقة دقيقة، التفاح مالتي، التفاح نسيت اخذ التفاح. اتوقع هو هذا التفاح، golden apple. بس راح ابدي اقاتل، موت، ما اخاف من انا اي واحد. صح انتو قاعد تضربوني، بس انا لابسة دروع، ما راح تقدروا. راح انقذ القرويين. موت موت موت، حقير موت. oh my god، قاعد انضرب يا زعطوط يا كلب. لازم اجمعهم من مكان كذا. اول واحد لازم كذا قاعد تهجم علي. oh my god، ما اشوف. موتوا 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 موت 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 موت. لازم اطب بسرعة للبيت، اطب بسرعة للبيت. oh my god، متت. عادي، هسه شلون اخذ دروعي؟ اي هذا بعد لابس الدروع. خوش، هسه لازم اخ، واخيرا تخلصت منهم. وجه الصبح بقى 3 من 5، بس قاتلت تقريبا، بقيت 7 ساعات بالقتال. بس والله انقذت القرويين، انا كلش كلش مكيفة. oh my god، قتلتهم وقتلت. وهاي بعد انا بقى عندي ستاكين من لحم الزومبي، ذبيته، بقى 18، هم راح اذب لان ما محتاجة. والله اليوم اللي احسن، لازم اذبك، مو حلو. اكره من لحم الزومبي. بقى عندي stack، شو هذا؟ ستاكين. وين ذبيتهن؟ سبع، كلهم بأمان، الحمد لله ربي. أنا دائما كلش تعبت. يلا هسه شوي خل ارتاح، انام. منو دق علي؟ الو، اكو تجمع، لازم اجي؟ دز لي الموقع. خاش، لازم اروح. دز لي اياه على هذا الموقع. اوه، ما صح، لا لا، قالوا لي يلا باكر راح اعوفها، عادي. قال اي وقت تجي. هسه شو صارت ليل، بس بالزومبي نمت. اوف، لازم اروح. شنو شو بس؟ لا هجوم skeleton، enderman. sorry يا زومبي، اختي، sorry يا قلوي. وين الموقع؟ قالوا تقريبا إيه، هنا يجي ورا البيت، بيوت تقريبا. إيه هنا اتوقع تجمع. ما نلقى التجمع. طبعا هنا هواية يعني اختي قالوا ما قدروا يحجون قد ما قلت لا. وين لقيت التجمع هسه؟ ذاك يمكن. إيه، خليني اروح اشوف. اي صح، هذا الموقع. اهلا، شكو؟ هلا عمو، انت صحتي؟ شكو؟ طبعا احنا حابين نشكركم لان انتي دافعتي علينا وهاي. شكرا عمو، شكرا، هذا واجب. لا، يلا اقفلوا، احنا راح الناس كلها راح تشكر. okay، هلا. طبعا احنا يعني انا دافعت لكم لان انا واجب علي، وانتو ناس لازم ادافع لكم. ريحان، احنا كلش الشكر، انتي دائما تدافعين علينا. ريحان، احنا كلش الشكر، انتي دائما تدافعين علينا. لا عادي، يعني هذا واجب، يعني عادي، واني ما اريد يعني ليش كلفتوا نفسكم ووقفتوا. هذا واجب، انا لازم ادافع عليكم من الزومبي، واي شي يصير بس قولوا لي، راح ادافع عليكم. شكرا ريحانة، شكرا. يلا احنا رايحين لهنا، bye. تحت عليها من دائما هم يكرهوني وهاي. يلا عادي، مو مشكلة، هم سووني وهاي. خلينا نروح شوي الحديقة، تعبت. الو الو، انت ريحانة؟ بعد كل شي يصير عليك ببلاش، ليش؟ ليش؟ لان انت دائما تدافعين. خلاص، شكرا، عفوا. انا هسه عندي عفوا راح ادفع diamond وكذا. كلش كيفي. الله، بعد نافورة والازهار كلش جميلة. oh my god، احب هيج انواع ازهار، اصفر واحمر وبنفسجي. حلو. خلينا نروح للحدائق، نروح للحدائق. انتهت قصة لالي ولالا، والرسالة من هاي الحلقة: حطوا like واشتراك وتفعيل جرس الاشعارات حتى اي مقطع نشره يجيكم. عشان تحطوا تفعيل جرس الاشعارات، لا تحطوا. شو اسمه، الرسالة من هاي الحلقة انه مساعدة عادي، مساعدة الفقير يعني.